في يا جماعة أطفال ربنا سبحانه وتعالى بيشاء إن هما ملهمش إخوات، فالأطفال دول بيعيشوا في وحدة رهيبة وبتبقى نفسيتهم تعبانة. الأطفال دي يا جماعة يعني الأب والأم نعمة، بس الأب والأم مش بيعوضوا الطفل عن عدم وجود إخوات ليه. لكن أثبتت الدراسات العلمية وأثبتت الحقائق كمان إن الأطفال دول لما بيبقى عايش معاهم حيوان أليف زي القطة، إن هي بتعوضهم بنسبة كبيرة جدا عن إن هم ملهمش إخوات، وبيحسوا معاها بالأمان وبيبقوا فرحانين وهم بيلعبوا معاها جدا وبتضيع معظم وقتهم. فياريت نصيحة لكل أب وكل أم عندهم طفل وحيد ملوش اخوات، ان هم يشتروا له قطة يلعب بيها ويتونس بيها، وبيحس معاها بالونس وبالامان، وبيحس ان هي عوض عن اخوه او اخته اللي مش موجودين. شيروا الفيديو بقى واحتسبوه صدقة جارية.